إذن مشاهدينا يسعدني للنقاش في موضوع الملف الجزائريون وسرطان نقص في الأبحاث وضعف في التوعية. يسعدني استضافة السيدة سامية قسمي رئيسة الجمعية الوطنية لمساعدة مرضى السرطان نور الضحى. أهلا بك سيدتي. في انتظار السيد عبد بنجار رئيس الجمعية الوطنية للتكوين والبحث في الأورام الذي سيلتحق بنا بعد قليل. إذن سيدتي، البداية الأرقام مخيفة جدا حول هذا المرض الخبيث. جمعية نور الضحى أكيد كان لها دور الفعال في توعية المواطن. هل المواطن الجزائري يحمل وعي بخطورة هذا المرض وخبث هذا المرض؟ على كل حال je remercie شروق نيوز de son invitation. على لي سوسي تاع السرطان في بلادنا راهو سوسي كبير كما قال، خطير كبير. علاه هو الانسان بعد ما يتكشف لي عنده سرطان، هو سرطان عنده شحال من راهو بداه ما على بالوش به، كي يجي يبداو يتكشفوا عليه وكله يكون ديجا شويه موخر. ولا كان محسوب il a ses connaissances de la prise en charge du cancer واللي يسمع بالكانسير ولا تولم ياخذ حذره. مي نهضروا على الناس اللي هم ليك في الجنوب. في الجنوب كاين كثير ناس اللي ساكنين بعد الولايات، خارج الولايات تاعهم à l'intérieur plus loin que هنايا. كاين بزاف لي مالاد atteints de cancer. لا نهضروا على السرطان، نهضروا على السرطان، كل سرطان تو كونسير كونفوندو يعطيك صحة. كي بداو يتحسوا بحاجة اللي ماهيش نورمال طبيعية، يبداو احنا على برا يبداو يديروا باغ اكزومبل الدواء اللي ماهوش اللي لازم، أو بما يسمى دواء العرب. يعطيك صحة. فوالا سي دي تروك ميديسينال، دواء العرب ويداوي وكل. والمرض هذا كيبدا الإنسان كما نقولوا كاين في الدول اوكسيدونتال يقول لك السرطان تيجي يبدا 10 سنين في المرأة، كاين اخرين يقول لك 5 سنين، ومن بعد كي تلحق ديجا المرض راهو هنا. ومن بعد كيقول لك لا سي لو ستريس. سي على أن نقول على واش تعلمنا، واش قرينا، واش نتبعوا، واش نسمعوا، واش نجتمعوا. ملا نهضر لك على الجنوب اللي المريض كي يلحق في حالة تري افونسي خطيرة. وهي الكشف والتحسيس مبكر. نوري لك لي زاني 80 ما كانش هذاك الوقت، ما كان لو سول سونتر en Afrique du Nord. C'est le seul centre, dans le Tunis, le Maroc ou l'Algérie, le seul centre anticancéreux, c'est le centre Pierre-Marie Curie. En 99, il y avait des pays voisins تاعنا اللي جو يعالجوا هنا عندنا. صح. وعندنا لي بي فوازان تاعهم اطباء اللي قراو عندنا، لان نروحوا لعندهم البلاد نداويو. لا، عندنا نو ميدسان قلتها في الخارج ils sont aussi compétents que vous les étrangers. ما شاء الله على الاطباء تاعنا وكما قال لا بريز اون شارج دو مالاد. ولا مي نولي لك على الجنوب هاولي حاله خطيره اللي يداوي بالدواء تاع المسلمين والعشب وكل. كي يشوفوا الحاله اللي تكثرت في العبد، جو بارل دو لونفون حتى لو فيو، تماك ومن بعد كيبداو يجوا في ليزوبيتو، بعدك سي لو دياغنوستيك للاسف تكون مرحله متطوره جدا متطوره. فوالا يمكن انه تؤدي الى لا غالب. الوغ احنا وشنو هي الجمعيه كي تاسست في 26 سبتمبر 2002 اللي باش نروحوا نديروا تحسيس مبكر على السرطان، للكشف عن السرطان. سيدة سامية، بعد فاصل قصير نستقبل معنا دكتورة عبد بنجار رئيس الجمعية الوطنية للتكوين والبحث في الأورام.
إذا أسعد باستضافة الدكتور عبد بنجار رئيس الجمعية الوطنية للتكوين والبحث في الأورام. أهلا بك سيدي. البداية، أطباء مختصون في أمراض السرطان أجمعوا على وجود نقص كبير في الأبحاث في مجال أمراض السرطان. جاء هذا في الملتقى الذي نظمته الجمعية الجزائرية للتكوين والبحث في أمراض السرطان. ما هي أهم النقاط التي جاء بها هذا الملتقى الذي حضرتم؟ المؤتمر هذا هو الماستر كلاس حول سرطانات العنق والرأس، وهو شمل 3 سرطانات هي سرطان الكافوم وسرطان اللارنكس البلعوم وسرطان الغدة الدرقية يعني الكونسا دو لا تيرويد. لماذا تم اختيار هذه المواضيع ال3؟ أولا لأن سرطان اللارنكس البلعوم يعني هو الآن حسب الإحصائيات 2015 يعتبر في المرتبة العاشرة من عدد حالات السرطانات الموجودة في الجزائر. بالنسبة لسرطان الكافوم لأنه هو خصوصية خاصة، هو سرطان الكافوم هذا مش موجود في الدول الأوروبية أو الأمريكية، هو موجود فقط سرطان الكافوم موجود في المغرب العربي يعني تونس والجزائر والمغرب، وكذلك في شمال آسيا يعني في منطقة الصين. الموضوع الثالث اللي تم التطرق إليه في هذا المؤتمر هو سرطان الغدة الدرقية يعني كونسا دو لا تيرويد. لماذا كذلك تم اختياره؟ لأنه هو السرطان الثالث بالنسبة للنساء الجزائريات يعني بعد سرطان الثدي وسرطان القولون والمستقيم لكونسر كولوريكتو، يعني هو السرطان الثالث. لهذا تم التحدث في هذه المواضيع أو في هذه السرطانات ال3 هذه المرة. طيب، الآن إلى ما ترجعون نقص الأبحاث الذي طرحتموه؟ كان من النقاط التي أثرتموها في هذا الملتقى. إلى ما ترجعون نقص الأبحاث في مرض السرطان بأنواعه في الجزائر؟ هو تطرقنا إلى كذلك إلى هذه السرطانات وتطرقنا إلى البحث. لماذا تطرقنا إلى مثلا إذا قلنا كما قلت آنفا بأن سرطان الكافوم هو سرطان اللي مش موجود في الدول الأوروبية والأمريكية، يعني ما ننتظروش باللي الأطباء الأوروبيين اللي يشوفوا حالة أو حالتين في السنة اللي معظمهم هم من أصول جزائرية أو مغاربية اللي يتم العلاج بهم هناك اللي يقومون بأبحاث في هذه السرطانات. ولهذا احنا حثينا باش تكون أبحاث اللي موجودة خصوصا بالجزائر، لأن بعض السرطانات مثلا عندما نقول سرطان الكافوم هو موجود فقط في الجزائر. كي نقولوا سرطانات مثل الثدي والسن يعني أقل من 40 سنة موجود في جميع أنحاء العالم، موجود في أنحاء جميع العالم سرطان الثدي مثلا، لكن المعدل هو 69 سنة في الجزائر 49 سنة. لازم احنا كأطباء اللي يقوموا بهذه الأبحاث. والأبحاث عندما نقول الأبحاث في العالم كلها يعني السرطان أو اختصاص طب الأورام هو من السرطانات أو من الاختصاصات اللي فيها أكبر عدد من الأبحاث. يعني عدد الأبحاث السنوية حوالي من 60 ل 70 كلها موجهة نحو السرطان. ولهذا احنا حثينا باش نكونوا من الناس اللي يقوموا بهذه الأبحاث. لماذا؟ لأن إذا نشوفوا مثل في أمريكا أو المعدل العالمي اللي بالنسبة للمرضى اللي يتم معهم الأبحاث هي حوالي 30%. نشوفوا مثل في فرنسا فقط وحدها حوالي 23 أو 24% من الأمراض اللي عندهم سرطان يكونوا في تجارب. مش في تجارب يعني كما نقولوا احنا، لكن ديزيتي كلينيك ديزيتي كلينيك يعني ويكونوا كذلك تحت العلاج. تحت العلاج أكيد يعني. لكن في الجزائر هي النسبة ما تمثلش حتى 1 بالنسبة ل1000. وهذا راجع إلى عدة أسباب، راجع على أسباب تقنية، أسباب من الكومبا فارماسيوتيك وعندهم أسبابهم كذلك، أسباب بالنسبة للأوتوريزاسيون للحصول على الموافقة. لأن نشوفوا في العالم كله هو المدة باش نتحصلوا على إقامة
دراسة هي من شهرين إلى 6 أشهر، يعني المعدل حوالي 4 أشهر، لكن في الجزائر بعض المرات يعني فترة طويلة يعني كافية لدراسة الملف لإعطاء الموافقة من طرف الجهات المختصة. لكن في الجزائر بعض المرات يفوت العدد حتى 2 سنين مثلا حتى يكون عندنا طلبات باش نشاركوا في تجارب عالمية، لكن المشكل أنه لما ما نتحصلوش على الموافقة يعني ما نشاركوش. ولكن الشيء الإيجابي اللي نذكره هنايا أنه في القانون الصحة الأخير أنه في بند البحوث يعني أنه ركز أعطى باللي أنه الجهات المختصة لازم تعطي الموافقة على الأقل في أكثر المدة القصوى هي 3 أشهر، وهذا شيء يفرح يعني باش المرضى الجزائريين يستفادوا من الانوفاسيون ثيرابيوتيك، يعني من الأدوية الجديدة الموجودة في العالم. واضح. نتحول إلى السيدة سامية قاسمي كرئيسة جمعية نور الضحى لمساعدة مرضى السرطان. نشاطات هذه الجمعية، فيما تتمثل نشاطات هذه الجمعية؟ على كل حال كي تأسست الجمعية هي تأسست avec une équipe spécialiste oncologue, chirurgie onco, tout ce qui est cancer, spécialité cancer. نشط بدينا نديروا الأول هي نشاط على سرطان المرأة، كي نقول المرأة الثدي وعنق رحم. بدينا نخرجوا على الوطن، نعاود نولي في الجنوب نديروا des consultations et diagnostic précoce. Je dis bien diagnostic précoce. Je ne dis pas dépistage. Non, le dépistage c'est pas le rôle des associations, c'est le rôle du ministère de la Santé et qui sera suivi. Moi, j'ai fait une formation à l'étranger. Croyez-moi, c'est des centres automatiquement. Le ministère de la Santé, dans chaque wilaya en Europe, c'est des départements, c'est des examens qu'on convoque les gens en habitation féminine à venir faire leur mammographie avec un suivi, un contrôle, une prise en charge. كله مجاني يعني. هذه نهضر لك اللي كان حنا ماذا بينا كل ولايه كاين centre d'imagerie que j'ai bien discuté entre les années 2008-2009 avec la CNAS et avec des personnes bien placées à la CNAS et qui m'ont promis que la CNAS va prendre les gens qui sont assurés pour la mammographie et ceux qui ne sont pas assurés, ils seront pris en charge éventuellement dans des centres d'imagerie, soit dans les hôpitaux ou là autrement. Trouver toujours une solution. Mais le malade qui dit le dépistage تاعها بعد ماشي نخلوها il y a un contrôle هما ils vont la convoquer. C'est là où elle a يجبدوا le dossier تاع les années ça fait 4 ans ou 3 ans on doit convoquer ces personnes. المرأة تولي دير dépistage تاعها avec une assurance et un bon suivi. حنا واش نديروا الجمعيه اطباء خصوصي نهضر لك على سرطان المراه نروحوا نديروا les diagnostics précoces. À travers ces médecins spécialistes qu'on trouve, il y a un souci, soit on fait des microbiopsies sur place, soit on fait, à l'époque, à un moment donné, les années 2002, c'était les cytofonctions. On dit la lecture. Après les résultats, on convoque la femme à venir chez nous, à l'association. Et le médecin qui a suspecté, qui a découvert quelque chose d'inquiétant, c'est lui qui continue. Soit on la voit vers l'oncologie, n'est-ce pas, professeur? C'est le traitement de l'chimiothérapie, soit c'est l'acte chirurgical, et il y avait bien sûr la radiothérapie qui se complète avant ou après, c'est le médecin qui décidera. هذا هو اللي قلت أنا نهضر لك على سرطان المرأة. كيما الثدي كيما العنق الرحم مي ما كاش غير الثدي ولا عنق الرحم يا دوطخ سرطانات عديده خصوصا نستمع كاين بزاف سرطانات اللي هم ليك ما نهضروش نتكلموا عليهم. شوفي صافي كومبيان داني من 2002 لهنايا يا ان كونسير كون نون بارل با alors que en 93 j'ai pris étant assistant médical l'AISA j'ai pris des médecins du CPMC y compris le professeur Farhat Allah yarhamou. On a fait sur le diagnostic les examens cliniques sur les tumeurs solides. On n'en parle pas, n'est-ce pas, professeur? On n'en parle pas. Et c'est ce traitement, et ils arrivent sur tous les adolescents.
après une chute ou là. C'est le manque d'éducation à travers, dans l'intérieur du pays et sur le territoire. Quand il s'agit médical, je laisse l'honneur au professeur d'en parler. Mais moi, je vous dis la prise en charge et le suivi. والحديث أيضا عن السرطانات هذه جديدة ربما يوافقني الدكتور. سمحي لي سي دي يعني موجودة لكن حاليا لنا نسمع. Il y a le professeur Kala qui est fondateur de l'association. qu'on a travaillé avec lui. وفي جسم كل إنسان سرطان قابل يعني اللي يتطور حسب أكيد بيان سور. تفضل سيدي. في جينات يعني بالنسبة للسرطانات هي الآن، لكن الأسباب متعددة ومتنوعة بالنسبة للسرطان. لكن الشيء الإيجابي في السنوات الأخيرة اللي نشوفوه هو أنه فيه نوع من التوعية، حتى إذا ما كانش هنالك ديبيستاج دو ماس، لكن فيه شيء اللي هو ديبيستاج انديفيديال. يعني الناس دوك توعات، الناس مش كما بكري يعني اترافير لا سوسيتي سيفيل، يعني الجمعيات واترافير الصحافه واترافير الاعلام هنالك تحسن. يعني مثلا نشوفوا، نعطوا مثال في سرطان الثدي اللي كان المعدل تاع لا تيومر يعني 7 سنتيمتر، 8 سنتيمتر حتى 10 سنتيمتر، في السنوات الاخيره من 2014 2015 50% الاحصائيات اقل من 3 سنتيمتر. يعني هذا شيء جميل. يعني الحالات اكيد حتى الحالات اللي كانت مثلا لميتاستاتيك، يعني الاستاد ميتاستاتيك اللي كانوا في الجزائر بالنسبه 50% الان ميتاستاتيك الان راهم اقل من 10%، 12%. يعني هذا شيء ايجابي. وهذا جاي ناتج من اولا التوعيه من الجمعيات لا سوسيتي سيفيل، من الاعلام، والناس ثاني الان دوك الحمد لله يعني كاين كونيكسيون، كاين كذا، الناس حسنت. عفوا التكفل ايضا قالت السيده ساميه انه خارج، حتى خارج يعني الولايات، لانه اكبر ربما ولايه يقولوا فيها انه فقط في الجزائر العاصمه، لكن جمعيات مثلهم يروحوا قالت لك حتى الجنوب، يعني اضرار تمرات وغيرها، إليزي وغيرها. Moi j'étais jusqu'à la frontière de la Libye et du Mali. Après le TFT, Bourg Omar Driss. Alors le TFT que رحنا لبرج عمر Driss, on a fait encore 300 km. Il n'y avait qu'une base de Sonatrach. Il y avait une toute petite pièce. Les باش يديروا des soins. كي رحنا ما خلاناش. D'ailleurs c'était les médecins du professeur Bendib, Ben Achnou, toute l'équipe. Eh ben, Sabna, Bad, Salatanat, il y a mon équipe qui vient de rentrer, ça fait 2 jours. Win, à Tigzirt. 162 consultations des médecins de l'association. Parmi 162, on a trouvé un cancer. Mais c'est déjà pas mal. Oui, bien sûr, c'est tout à fait normal. Dra' al-Mizan, on a fait 283 consultations. Parmi ces 3, on a trouvé 4 cancers du sein. Alors qu'elle ne savait pas. Et qu'on a opéré, le professeur Dilem qui les a opérés dans les médias. Donc, mais elle, la rôle, il y a, grâce à la société civile qui m'a expliqué le professeur, les régions qui sont éloignées, moi je vais vous faire savoir. Adrar. J'ai perdu pas, Allah yarhamhum kol, une fille qui présentait son master en espagnol. Allah yarhamha. C'est une brune aux yeux verts. Elle est restée plus de 4 mois chez moi. Quand le professeur, 22 ans, elle présentait, elle venait de très loin dans le sud. Elle devait faire sa mastectomie pour les 2. Elle a dit non, Madame Gasmi, je meurs avec et je ne fais pas de mastectomie. Elle a fait sa chimiothérapie, on va y يعني استسلمت للمرض والمرض. حتى نختم السيد عدا، هذا المرض علاجه يكون أكثر منه كيميائي، أنه يكون علاجه نفسي، يعني هو محاربة هذا المرض. يعني انتم في التكفل النفسي بالمريض قبل أن تخضعوه للعلاج الكيميائي. أكيد. هو في مش غير العلاج الكيميائي فقط، حتى الجراحة أو حتى الراديوثيرابي هو فيها الشق تاع العلاج البسيكولوجي. يعني معظم الآن المصالح خاصة طب الأورام أو الجراحة موجود فيها بسيكولوج اللي تم متابعة تقريبا فيها الحالات هذه اللي يتبع المرضى من الجانب البسيكولوجي. ولاحظنا شيء هو انه المريض كي يتقبل المرض تاعو هو تكون النتيجه احسن من المريض اللي ما يتقبل، لان اول شيء هو هذا قضاء الله وقدر.
بعد هو مرض يعني، والانسان لازم يتقبله. يتقبله لان من عند ربي ما جاش من عند العبد اولا. ماشي نقولوا يستسلم، لكن يتقبله ويدير كل اللي ما عليه، اللي لازم الادويه اللي لازم يديها، لازم ولازم يعني ايضا المحيط يعني والمحيط مجموعه عوامل. لا والشيء الايجابي في الجزائر يعني اللي مختلف عن الدول الاوروبيه والدول الاخرى، هو انه ما زالت الحمد لله فيه الخير، وما زالت العائله هي اللي تقوم. يعني تشوف واحد يجي خلال المصلحه يجوا معه 10 يجوا معه 5، تشوف تليفونات ما تحبش كل واحد يعيط. الناس ما زالت الحمد لله يعني حتى علاج بسيكولوجيك من نفسه ومن العائله. même le côté psychologique pour les proches aussi. les proches oui. بعض يعني المرات لازم الكل هي مجموعة عوامل بعض المرات تتكافل. les proches ما يوروش للمريض، صح. mais ils viennent nous voir pour صح. nous dire qu'est-ce qu'on doit faire, qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. واضح. هذه هي حاجة واحدة. Il y a aussi professeur l'éducation de santé بسرعة من فضلك sur le سيدتي لأنه cancer, ضيق الوقت. على كل حال نتمنى فعلا الشفاء لجميع مرضى السرطان، وأنتم كدكاترة ورؤساء جمعيات لتعطوا شعلة وتعطوا بصيص أمل لهؤلاء. شكرا سيدة عندة أبو نجار رئيس الجمعية الوطنية للتكوين والبحث في الأورام لحضورك. سيدة سامية قاسمي رئيسة الجمعية الوطنية لمساعدة مرضى السرطان اسم الجمعية نور الضحى، نتمنى لك كل خير إن شاء الله. شكرا جزيلا لكم ومبروك أيضا المنصب. شكرا جزيلا لكم.